مساء الخير. هلا، مساء النور. شو تطلبون؟ انا عصير برتقال. لا. ها. انا اريد قهوة وسط. انا اريد قهوة هجوم. دمج خفيف. عمري اريد قهوة اثنين وسط. يلا. ها هي، bye bye. ها شوفي اللي قلنا. اوي علينا فيها صاحبي، اقول لك شفتيها لرجل شلون مسوي شعرها شلون مثل الجروب. والله شفتي والله. هاي انت هنا. هلا هلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا حبيبتي نيران، شلونك؟ من زمان ماكو. اي والله احنا مشتاقين لك. زين لقيتك. اي ما سمعت انا اخر الاخبار؟ لا. شكو السحر. اي. ما قلت لك؟ لا ما قلتي لي. تعرفت على واحد عنده BM، بس شلون BM؟ قاعد 24 ساعة يفرفر بيها. بخت. ما مثل حظي وحظك. اي بس احنا شعلينا. اي شعلينا يا معودة. لا تقولي لي ما سمعتي بجنان. لا ايش بيها جنان؟ ما قلت لك؟ ما قلتي لي. اللي سوت عملية تجميل، شفط ونفخ، لا وحطت خدود اثنين، وشنو طبعا عيونها دخلن بنقرة، صارت كل عينها الكبر تلعب النفس ويع. اي ما بس لي انا وياك، بس انا مرة نشوف الصالون. اي بس احنا شعلينا. شعلينا يا معودة. لا تقولوا لي ما سمعتوا بحنان. بيها حنان؟ ما قلت لك؟ ما قلتي لي. لك فسخة الخطوبة من هذا الكحيان، لا وتعرفت لها على واحد زنقين فلوس مريش. اي واليوم راح يخطبون عيني. مو قلت لك شو تحت السواهي دواهي، ما صدقتيني. بس احنا شعلينا. شعلينا؟ انت وين عايشات عيني؟ لا تقولي لي ما سمعتي بغاده. ايش بيها غاده؟ ما قلت لك؟ ما قلتي لي. لك البارحة الصياح واصل الراس الشارع، وقام وقتلها رجلها كتلة من هاي التمام. حيل تستاهل. غسل ولبس ودزها لاهلها. اي تستاهل بيها. اي بس احنا شعلينا. شعلينا؟ اوي يا معوده، هاي السوالف مال النسوان احنا ما نحبها. اي بس لا تقولي لي ما عرفتي باختها سوت. ايش بيها اختها؟ يا غير باقت 5 اوراق من رجل اختها، وشينو طبعا دوروا ودوروا لين ملوا، يوم عرفوا هي البايقه طمطموا السالفة. اي وفوق هلا هلا ومن جوا يعلم الله. اي بس احنا شعلينا. شعلينا؟ الله امر بالستر. اقول لا تقولوني ما سمعتوا بساره. ايش فيها ساره؟ ليش انتن وين عايشات؟ هاجر تعرفت لها على واحد بالمنطقة. اي واهلها راقبوها ولين طاحوا عليه وقطعوه تقطع الله وكيل شن، ماكو هيجي غسل ولبس. لا وراحوا وندلوا بيت اهله، وبعدين قالوا له تعال تزوج بنتنا، ما قبل يتزوجها، قاموا طمطموا السالفة. شوف النسوان شو يسوون، مو مثلي ومثلك. اي لا عبالك. زين ونور لا تقولوا لي ما عرفتي. ايش بيها نور؟ ما قلت لك؟ ما قلتي لي؟ لك هاي هي ومديرها، هاي سالفتها ما تستولف ولا تنحكي ابد ابد ابد. صدق لك هي ومديرها اختلسوا فلوس مال الخزنة. اي وهسه متحولين للتحقيق. يما اوف شوفي العالم مو مثلي ومثلك. كافي كافي دفع. بس احنا شعلينا. احنا ما تهمنا اخبار الناس. اقول انا عندي فره، اريد اروح المها وسوها ورنا، وبعدين من هناك اروح للمول. يلا bye bye. واحنا شعلينا. اي دوحي، سولف لي اخطر موقف مريت به بحياتك. والله يا اندومي هو 1 2 3 وايد مواقف. احكي لي 4. شنو 4؟ قصدي يعني واحد خطر مأثر بيك. واحد خطر. ها فاليوم كنت احب واحدة بالمنطقة. ايه كلش تحب. حلو. يعني شلون شابه تخبل تخبل هيك العين. هاي هايشه. هاي شنو هايشه؟ اقول لك صاحبتي شنو هايشه؟ يعني حلوة قصدك. اي حلوة كلش حلوة. حلوة. يعني قلت شلون احنا متزعلين انا وياها، اجت فكرة قلت خلي اكتب لها شعر. حلو. حتى شنو قبل لا اطلع من الدوام 5 دقائق حتى حاجيه للشعر اراوي اياه حتى شنو تحبني واحبها. حلو. ونرجع مثل قبل وداعتك. سويت؟ وكان الزم لك دفتر وقلم. والله اكتب بيت فوق بيت، بيت فوق بيت، بيت فوق بيت، وما احسب له بروحي. على البيتونه. شنو بيتونه؟ شنو زاجل انا بيتونه؟ لا قصدي يعني تكتب شعر يعني. اي اكتب شعر. حلو حلو. اي اكتب شعر هواي، فظليت اكتب شعر. دقيقة. حلو حلو. دقيقة دقيقة. إيه؟ هاي الشغلة يراد لها شاي. سلام، عندك حامض؟ جيب لنا بيبسي حبيبي. اي اي وين وصلنا؟ للدفتر غير. اللي كان الزم لك الدفتر وكان بس اوخريت اللاستيكه من عنده. إيه؟ طاش على المضرب هو يقول تحية خاصة وانا لا فوق. دقيقة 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 دقيقة. جاب الشعر على الكيت والفلوس والمطرب. وين تحكي؟ شنو هي ما تقول لي يعني غير على هذا العفو احنا وين كنا؟ يابا على صاحبتك وانت مزعلها. هسه عوفنا من صاحبتي، انت احكي لي اخطر موقف مر بحياتك. يا يابا ما صدق اذا اقول لك. شنو؟ فد يوم كنت ضايج ومخلص امتحانات، قلت خل اطلع للصحراء. ضايق شوي، ضايق خلقي، خل اتمشى. ايش اكو بيها؟ كان يقابلني اسد. شلون اسد يلوق لهالحلق. اسد؟ إيه. يمه يمه. قابلني اسد. اي. شو احكي لك؟ انا قلت ما اخاف على كيفي. قلت اسد شو علي بي انا واذا اسد. مشيت، مشى وراي. باوعت عليه، باوع علي. كان يقول آه. اسد يتنحنح شنو؟ يقول شارب قهوة حشرت عنده. قلت هذا ما راح يعوفني. راسا سويت هيك على ايدي، هو تكون مكانه. قاعد بمكانه. بركة يخاف من عندي، مو انا رياضي تارك تدري. قلت خل ابوشه. كان اخذ فره دائر ما دايرة. افتريت عليه راسا، عرفته ولد امريكي. شلون عرفته؟ مطخوخ نايم حنشه. يعني اذا صلى على البارد ما يبين. اي خوش. اي. يا شو تريد من عندي؟ واشيلها بركضه. اثرت بي؟ اثرت. شلتها بركضه. راسا كان اختل ورا دنقه. ولا دنقه بالصحراء؟ لا قصدي لقيت باب واختلك وراه. وينك باب بالصحراء؟ لا مو باب، قصدي واشوف لك شجرة كبيرة واختل وراها. اشيل لك بيه؟ وينك شجرة بالصحراء؟ اوه هسه اكلني ارتاحت. شوف شلون مكان تحفة. جزدان تدري هذا المكان ما يليق بيه؟ لا بالعكس اصلا مكان حلو. هذا cheap. ها؟ cheap. شو اجيب؟ هاي عصير وشغلات. مو عصير، cheap cheap. شو اجيب؟ ما اريد الزبائن يسمون، يعني مكان رديء ما يليق بيه كدكتور. لا بالعكس اصلا ما حد يجي بيه. اذا ما حد يجي بيه ليه جاي؟ لا قصدي بس الشخصيات المرموقه المحترمة، مطعم حلو فاخر. انا دكتور ما يليق بي اجيب هيك اماكن. صدق نسيت اسالك دكتور، انت شلون كملت الدكتوراه؟ القراية صعبة، انا كنت متوسط وما عرفت. لا لا لا، اني دكتور مو بكالوريوس وماجستير ودكتوراه، طبيب دكتور طبيب. طبيب. يعني من يا كليه تخرجت؟ من ياك يعني طبيب منين تخرج؟ من كليه الادارة والاقتصاد. حلوة خوش كليه. بابا طبيب كليه الطب. كليه الطب؟ اي. طبعا طبيب كليه الطب. طبعا. مهندس كليه الهندسة. صحيح. تفتهم. زين شنو اختصاصك بالطب؟ انا اختصاص اطفال. حرامات. ليش؟ ايش عجب ما كملت يعني؟ شو اكمل؟ يعني عن نص وقطامتها. فد مرة دكتور مال كبار سويها، ليش اطفال ووقفت؟ انت فايت بيها فايت. فايت. ادري سايق كوستا قطمتها. بابا طبيب اطفال وافتهم ايضا بالكبار، طبيب. ها يعني اختصاصك اطفال. طبعا. اي قاريها هني اخصائي، يسموه اخصائي اطفال. صح صحيح. يعني ما زعاطيط. زعاطيط شنو؟ إيه، يعني مال ولاده. انا مو بيبيتي قابله مأذونه، يعني جده. واني شنو؟ انت جد. حبيبي هذا المكان الظاهر مأثر عليك. انا طبيب اطفال وافتهم بالكبار، طبيب. يعني بالكبار هم تفتهم؟ طبعا. ما شاء الله. هم زين ذكرتني دكتور، عندي حاله كلش غريبة اريد اسالك عليها. وهي؟ دكتور شو من ما اكل اجوع ومن اكل اشبع، هم صايرة بيك؟ إيه طبعا كل الناس من تاكل تشبع، طبعا حاله طبيعية. شو يصير عندك؟ يصير عندي مغص. وين؟ ها؟ وين؟ غير بطني. وين؟ وين دكتوري؟ وش وقت يجيني دكتور؟ شو وقت؟ المغرب. شو وقت؟ المغرب. المغرب. ايه. يلا فحصك. ايوه. هسه شو اقول؟ ادخل؟ شو ادخل؟ مجد الدوق. يا ستار. ما اكل شيء. دكتور قبل أن أجربك ما يصير، مو كلنا نجي تدز على الاكل، الله يخليك. براحتك. باي. هلو دوحي. هلو اندومي. شلونك حبيبي؟ تعال تعال حبيبي. وين وين وين؟ عبالي ليد حاط بيها cushion. شنو ايش طالع؟ شلونك؟ ايش طالع؟ شنو ها؟ يابا ترى اندومي اجيبه مو منا من برا. اندومي راح تلقى اندومي. شلونك اندومي؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله. الوالد شلونه؟ ينطي على بنفسجي فاتح. شنو شلونه؟ مو تدري بيا ابويا مات صار له 20 سنة؟ قصدي انا ادري بي مات، بس قل لي بعده هو بنفس المقبرة لو تبدلها المقبرة؟ لا بعد بنفس المقبرة، بس يدور على مكان زين، لان هذا دافين يمه ابو دي جي ويوميا يوم ما قرصتني. اقرب. الحمد لله هو ما يخاف. بس لقى له خوش مكان على شارع عام. ماكو جوارين، بس مدرسه قدامه. خوش مواصفات؟ مواصفاتها الواجهة 10 والنزال 20. ايش دعوه هو بوحده؟ ما تقول لي شنو؟ بس سيارته يعوفها برا. ايش بيك؟ صح. هسه عوفنا من هذا الحكي، انت وين ما وين؟ والله اني مشغول من الصبح لليل. وين شنو تشتغل انت؟ اي مو تعينت؟ شو تعينت؟ اي تعينت مدير عام بالكهرباء. اوه ما شاء الله ما شاء الله. انت ماكو. انا هم اشتغل. بس لا تعينت. اي تعينت. وين؟ مدير عام بميناء الرمادي البحري. ميناء الرمادي؟ كان رمادي وين بيها بحر؟ وهي الكهرباء وين حتى يعينوك بيها مدير عام؟